السلام عليكم متتبعين الكرام، ديما مرحبا بكم ديما في الجديد ان شاء الله بحول الله. الجديد ديال المطابخ العصرية، والسي احمد معنا ان شاء الله بحول الله غادي يدير الشهادة ديالو بالتصريح ديالو بطبيعة الحال، لا في العمل ديال حجيب ولا في الالتزام ولا في الكلمة ولا في المعاملة. نتمنى الاعجاب ديالكم هذا la cuisine، ومن بعد ان شاء الله ملي نساليو الكلمة ديال السي احمد غادي نتجهوا لل profil ديال la cuisine، لا في les caissons ديالو ولا في les façades ديالو ولا في les poignées ولا في les quincailleries. غادي نضيف لكم الجديد ان شاء الله بحول الله. السي احمد تحياتي لك. السلام عليكم. مولاي دريس الله يعطيك الصحة، وانسان معقول، وكنصح اي انسان معقول يتواصل مع مولاي دريس بدون مجاملة. الانسان الله يعمرها دار، انسان sérieux، الوقت المسائل مضبوطة. صراحة انا اي انسان عندي مثلا بغيت cuisine حاجبه. شكرا جزيلا سي احمد، حياك الله حياك الله، مرحبا بك، الله يدخل عليكم بالخير والصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله بحول الله. كما كتلاحظوا معنا هذا ال produit هذا معروف على الصعيد العالمي، انه produit ديال الصبريون بيض لوكس. كما كتلاحظوا حاولنا باش نخليو السيكه ديالو تما الدار ان شاء الله بحول الله باش ما يبقاش عامر بالغبره. وبالنسبة les produits كما كتلاحظوا بالنسبة les tiroirs ديالهم la qualité هي كتهضر على راسها. هنا فاش كيكون الفرق ما بين les cuisines modernes في les prix، كما كتلاحظوا غندخلوا معكم بعض التفاصيل بالنسبة les prix les tiroirs، ولا بالنسبة يعني les paumelles ديالهم، ولا بالنسبة les profils ان شاء الله بحول الله. يعني بالنسبة les tiroirs بلون. ونقطة اللي مهمة ديما تنحاولوا ما يمكن نوصلوها لكم هو أنه هاد la cuisine كما كتلاحظوا l'épaisseur ديال الدارة هي هادي وما كتبانش. حاولنا ونغطيوها بهاد la façade هادي اللي هي غادي خدينا النص يعني l'axe ديال la hauteur ديال les façades وقسمنا على جوج باش تغطى باش كيبان هاد l'épaisseur هذا غير ديال. أنا البناي عطاني un défaut اللي ما عطانيش العبارات هما هادوك ديال la cuisine moderne، ومولاي دريس استطاع باش يردها moderne وي récupérer هذاك الخطا اللي دار البناي، اللي هو خطا يعني normalement ما كان خصها تريك كامل هاد la dalle هادي وتعاود. والحمد لله كما كتلاحظوا la cuisine يعني عطينا عندنا يعني l'épaisseur بالنسبة la hauteur يعني عطاتنا 72 ونص، وهنا عطاتنا 73 ونص، وحاولنا ما يمكن باش النظرة ديالها ما تبانش بانه راه كاين des carreaux marbre quartz، marbre quartz. هذا marbre quartz خاص ب les cuisines، quartz راه كاين فيه les couleurs بطبيعة الحال. بالنسبة les paumelles كما كتلاحظوا معنا هادو ديال ال bleu، وكيكون la différence ديال les prix بطبيعة الحال. Les paumelles ديال العاديين اللي كيديروا 3 D راه كيحسبوا تقريبا 13 ولا 15 درهم، ولكن هذه واصله 40 درهم البوميله باش تعرفوا la qualité والفرق ما بين. وبالنسبة les profils صبليون profil يعني ب les caches كاين la différence في les prix بطبيعة الحال. كما كتلاحظوا حاولنا ناخذوا يعني les tiroirs، حاولنا نخدموا ب les tiroirs من تحت كاملين كلهم ديال les casseroles الى اخره كما كتلاحظوا معنا. والدار نعاودو نجددها لكم بانه الدار هي l'épaisseur ديالها بطبيعة الحال. ونرجعوا les profils aluminium، هو هذا profil aluminium ديال 2 سنتيم كما كيبازي عليه السي احمد، قال لك اودي بغا profil aluminium ديال 2 سنتيم و bonne qualité، هي بطبيعة الحال bonne qualité. وتمنينا الاعجاب ديالكم. كاين profil حتى بالنسبة l'épaisseur ديالو رقيق وما تيبانش كما كتلاحظوا معنا، ماشي هو اغلبية البروفيلات كلهم بحال هكا، ولكن هذا تيتميز ب la poignée ديالو جاية معاه intégrée وما فيه لا vis لا والو، ما فيه حتى شي حاجة، جاية مع ال profil. يعني بالنسبة l'épaisseur ديالو حتى هو بالنسبة لي راه l'épaisseur ديال 2 سنتيم ديال le côté باش نعطيو الجمالية. كيكونوا décorations، كيكونوا المعانات اللي هما زوينين تبغيو تحطوا بحال هكا في les vitrines باش اي حاجة يعني تكون باينة، باش تغير حتى الجمالية ديال la cuisine ديالك. وكما كتشوفوا معنا بالنسبة لل bombes gaz بطبيعة الحال les pompes حاولنا درناهم بالنسبة للبومبا، حاولنا درناهم بالحتى هما mécanisme. بالنسبة لهذا ال mécanisme هذا كما كتلاحظوا معنا بالنسبة لل mécanisme كما كتلاحظوا معنا حتى هما ديال الماء تقريبا بطبيعة الحال تيتحط تحت l'évier. ايوا نتمنى يعني نفيدكم ان شاء الله بحول الله، وتحياتي للمتتبعين الكرام. بالنسبة لي الكلمة السي احمد. كلمة صدق السيد الله يعمرها. السلام ورحمة الله. هادشي اللي كاين. كان عند الكلمة ديالو، عند الوعد ديالو، عند ال rendez-vous ديالو، الو تيجاوب. تبارك الله عليك. تحياتي لكم، مرحبا بكم دابا عند الحاج جيبوا كما كتلاحظوا معنا، وحياكم الله جميعا. ما تنساوش تدخلوش علينا بالتعاليق ديالكم وديما الجديد، وحياكم الله جميعا. وتحياتي للجاليه المغربية، حياكم الله جميعا، وبالدعم ديالكم الحمد لله حنا غاديين. وحياكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.